هذوك électriques اللي من لورا électriques. السلام عليكم حبايبي، صباح الخير عليكم، j'espère تكونوا bien ان شاء الله. مرحبا بكم في قناتكم رفيق شاوي، مرحبا بكم في vlog جديد. اليوم وبعد عناء ما دام مده 7 ايام اني مريض، وكم تسمعوا في صوتي كيفاش مازالني مريض. mais اليوم décidé نخرج parce que قعدت بزاف في الدار وما نحبش نقعد بزاف في الدار. alors اليوم décidé نديكم معايا لباريس. واش حندير في باريس؟ راح نشري batterie ومنا ال scooter، en même temps نعطي لكم les prix تاع les scooters ونديروا جولة في باريس مع بعضنا et tout ça. المهم اذا راك جديد في القناة ما تنساش تشترك، تفعل الجرس، تخلي رايك، تخلي commentaire، ت partager مع اصحابك، ت inviter اصحابك يجيو معنا. هذه هي المهم، نتوما دبروا ريسانكم في ريسانكم ونتلاقاو بعد الفاصل وندخلوا direct في لب الموضوع. سلام حبايب، اني Noisy-le-Grand، la gare تاع Noisy-le-Grand. راح نخرج نشوف واحد نعطي له واحد الامانة يشرها لي ونعاودوا نرجعوا ونكملوا طريقنا الى باريس. هاي la gare تاع Noisy-le-Grand. Noisy-le-Grand فيها بزاف تاعنا. نروح منا مول الباطيمات هذا. ثاني message خاوتنا، صافي الناس اللي تسقسيني يقول لك رفيق par exemple البلايص اللي فيهم الكرا، اللي تقدر تلقى فيهم الكرا هما بلايص كيما هكا Noisy-le-Grand، Noisy-Champs، من هنايا في ال 9-4 9-3 77، هادو كل تلقاو فيهم الكرا. بصح est-ce que تلقاو الكرا غالي ولا ماشي غالي، mais l'essentiel هنايا في les environs هادو تقدروا تكريو par exemple F3 بسومه تاع ستوديو كبير في باري. صافي تقدر تكري هنايا F3 بواحد 800 900 في باري، 800 900 تكري ستوديو غير شوية كبير. المهم نطلعوا للسيد نعطيلو الامانة تاعو ونقلعوا ريحوا معايا. je pense كاين حوايج ملاح بزاف في الفيديو هذا parce que انا قاعد نصور ما باش الشح يكون، mais l'essentiel je pense كاين حوايج ملاح. باي كملنا درك مع السيد، نرجعوا la gare ونهبطوا لباريس. رجوع الى الاصل فضيل، راني خرجت في فانسان. نروحوا دركا اللي يبيعوا الحوايج تاع الموطوات، ان شاء الله برك نلقى ال batterie تاع سكوتر تاعي. normalement مش غالي، normalement واحد 20 balles حاجة كيما هكا. عباكم بلي من les contrôles درك في ال train هك هك هك. درك نعطي لكم علاه شري ticket، parce que تحب تشري ticket يعطيك deux possibilités. صافي تشري plein tarif ولا تشري tarif réduit. tarif réduit هو تاع الولاد الصغار، صافي يشريوه اللي قل من 10 سنين و ناقص حتى من نص السومه، قل حتى من نص السومه تاع ال prix كي تشريه plein tarif. كي نشريه انا تجيب واحد 5 اورو حاجة، بصح tarif réduit نشريه ب 2 euros. imagine قسما بالله les contrôleurs يجيو parce que علاه في ال train كاين فيه شغل الفوق والتحت، كي يجيو جماعة تهبط تحت وجماعه تطلع الفوق. هيا كي جاو جايين اللي لتحت صافي اللي يجيو جهتي انا، اللي يكملوا باش يجيو جهتي انا، قعدوا مشكلين ثم مع واحد الزوز قاعدين يديروا لهم في les amendes، واخرين طلع راحوا، اخرين راحوا فوقي. هكا شفت واقف قدامي انا هنا، هو واقف قدامي. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي، قرا انا نزلت ليه تحب نهبط لباري، mais حبست هنا في فانسان، من بعد نهز المترو من هنا برك. المهم سر مع ربي. المهم انا قلت لكم انتم au cas où تشريو ticket كيما هكا تاع tarif réduit ولا حاجة كيما هكا، المهم هزوا معاكم ورقة يكون فيها اسم ونقمه و adresse باش au cas où كاش amende ولا عندك على واش يديروا لك. هذه هي. ها وصلنا لهذا اللي يبيع les scooters. déjà نوريكم شوية هم فيسبات هادو les فيسبا دي 125 قدا حاطينها. تاك تاك تاك، ما همش حاطين السومه لهنا، مانيش نشوف فيها. هذوك غير صافي باش صافي la mise en route والاخر نتاعها تخلص عليها 170 اورو. هذه ها هي 125، ها هذه 50، هذه الفيسبا 50، هذه 50. بصح شوفوا السومه شحال، 2400، 2240. كاينه هذه ثاني فيسبا، هذه ثاني فيسبا 50، بصح ال 4 temps، هذه مش 2 temps، هاي ب 3499. قلت لكم هنا les Vespa، les Vespa غاليين. فيسبا هك الفيسبا، كي نقول لكم فيسبا هي هذه يا خوتي، الفيسبا، الفيسبا تاع الطليان غاليين سوامهم، بصح الفيسبا هي ال meilleure meilleure. هاي وحده باش يسموها هذه، دايرين فيها هذاك ال signe تاع بنتلي ولا بنتلي، البنتلي يا tonton. اتفرج، سمحوا لي يدي صبعي، اتفرج بنتلي يا خويا ما شاء الله، 6000، 6399، صافي نقولوا واحد 120 مليون، حاجة كيما هكا. بصح شوفوا ما شاء الله، كاين هذوما كي نروحوا للامريكان نشري وحده كيما هكا تاع les routes طوال شيخ. ها بقى نخشوا حنا نروحوا نسقسيو على جوخ. عليكم شي تشوفوا منا. المهم اني حنروح له، بالك ما يحبوش كي نصورهم. المهم هذا ثاني من الحاجات اللي حبيت نشريها انا، سيتي ستار 50 بيجو، بصح يدير 2800، بصح كبير tu vois، شفتو 50 بصح كبيرة. كالعادة انا ثاني نسيت carte grise، نسيت carte grise parce que هنايا لازم تعطيه carte grise باش يشوف لك وش اللي يطيح لك على ال moto تاعك. المهم على زهر الطحان درك نعيط صاحبي كون غير نسيت حتى ال carte grise وين حطيتها، والله نسيت حتى ال carte grise وين حطيتها. المهم درك نعيط صاحبي يبعث لي ال numéro تاع carte grise ونرجع. en attendant صاحبي يبعث لي، parce que مازال برا، قال لي ما دخلتش للدار، يبعث لي يصور لي la carte grise. حبست عند هذوما التوانسة في Porte de Vincennes، يبيعوا واحد كيفاش نقولوا لهم كيباب، هذاك الشاورما، ويدير يخدموها هذه شاورما maison، يخدموها بواحد les épices ومنها بنينه خلاص. وانا جات قلت ناكل، الكرسي هذا داروه لي يستنى فيا، الساندويتش نتاعنا نريحوا لهنا، hop là واحد يكب راسك مع الايران. تحياتنا للناس اللي في الترك اللي تعرف ايران، نموت عليها انا ايران، نحب ديما مع الماكلة خير. ها هو الساندويتش تاعي، هيا بصحة وراحة، نتلاقاو بعد الاكل. كملنا الاكل، ندخلوا المترو Saint-Mandé دركا. ticket خاوتي، ticket ticket، toujours شريو ال ticket تاعكم، toujours شريو ال ticket تاعكم ولا ديروا Navigo كيما قلت لكم. احنا نروحوا هنا نحبسوا هنا ومن بعد نبدلوا نهزوا المترو 2 ننزلوا في ستالينغراد. المترو 2 نركبوا من الدورة. هذا هو المترو يطلعك جهة برباس ومنه، هذا يدي حتى البرباس، يديك حتى les Champs-Élysées. المترو 2 بقى دقيقة ويديماري. هنا وصلنا ستالينغراد حبايب، خرجوا نتلاقاو صاحبي الشيشاني، صاحبي بعث لي la photo تاع ال carte grise باش نروح نشري ال batterie. وين راك صاحبي الشيشاني؟ هو نجي فيكم زا. او جاني نروحوا احنا من هنا لقدام، نروحوا نشريو ال batterie ان شاء الله نلقاوها برك. هذه هي المهم، ريحوا معايا ما تبعدوش بزاف بزاف. ها اسماعيل، المهم اكم من هنا نروحوا احنا نشريو ال batterie ومن بعد نقصوا. خاوتي les scooters تويتي كاين كلشي، les prix par exemple هذه 1990 اورو، هاي هذه ميو ميو، هذه électrique 2199. زيدو تويتي، تويتي هذه ملاح، تويتي هذه ب 2300، هذه تويتي ها c'est électrique oui je sais. هادو هما les top كاش، ملاح بزاف. ها هذه deux temps ثاني 1899، 2999. هذوك électriques اللي من لورا électriques. يا خويا ال batterie 33 اورو صافي، واحد قريب 700,000 صوارد. او قال لي ما تميلهاش باش ما يسيحش l'acide، صافي لازم عليا نقعد حاكمها هكا حتى نروح. شوفوا circulation. Auchan او شيشاني صاحبي شرينا ال batterie. اسماعيل fais pas comme ça. هي l'autoroute. شوفوا خالتي ما فيهش شوفير. دركا نخرجوا من المترو نروحوا نحكموا ال RER. ال RER هو ال train اللي يروح بعيد. المترو يمشي غير في وسط باري برك، وال train هذاك اللي وال train نمشي واحد المشية تاع 5 دقائق même pas. ها واحد اخرين تاع الموطوات هنا تاع الياماها. هذا هذه حومتي القديمة، كنت نسكن لهنا وليت نسكن في الدوار. ها المهم راني هاز ال batterie. حبايب الرجوع الى الاصل فضيلة. هذا من لحقت دركا نهود للدار. نكمل لكم المونتاج تاع الفيديو هذه بربي ان شاء الله يكفيني الوقت. وحبيت نقول لكم ثاني باللي ان شاء الله انا وواحد الصديق لي هنا راح نديرو projet جديد ان شاء الله. ان شاء الله تعجبكم. ما نقدرش نقول لكم اكثر من المهم راح تكون حاجة ان شاء الله، ان شاء الله حاجة راح تكون جديدة في مجال اليوتيوب، وبالنسبة صافي لل youtubeurs الجزائريين راح تكون حاجة جديدة وراح نخدموا عليها vraiment، راح نخدموا عليها، راح نتعبوا عليها، وراح نسيو كيفاش نديروا لكم حاجة professionnelle. هذه هي المهم الفايدة والحصول هي باينة. راح نكملها لكم اليوم الفيديو. انتم اذا عجبتكم هذا واش درنا اليوم، خليونا like، خليونا تعليق كالعادة، surtout ال partage parce que je pense القناة راهم قاعدين يسينياليو فيا، ما على باليش علاش. je pense عندي des signalements، الناس قاعدة تسينيالي في la chaîne، ما على باليش علاش. المهم باش نصوفيوها غير شوية partage برك باش يرجع شوية التفاعل، ماهيش زعما كي عم نسينياليو يعني حبسونا ولا mais كي شغل كيعيوك شوية برك، ما فهمتش علاه يسينياليو، كي شغل تقول ما فهمتش شنو قاعد ندير. mais l'essentiel البطارية هنا راه نوضوا مسعوده. تهلاو في رواحكم نتوما. اذا راك جديد ما تنساش تشترك ودير الطقوس اليوتيوبيه، وتهلاو في رواحكم، ونتلاقاو في vlog جديد ان شاء الله. السلام عليكم.